يوسف، هو اسمه كاش سلعة ولا؟ Ça va. هيا. هي السلعة اليوم طيبنا لهم طياب شباب، انا نوجدوه لهم. شوف شوف فاش غنطيبوا لهم. كلي اللي يعرف يطيب في هذا. ايه السلعة يا وليدي. رانا نوجدو لهم. ويعرفوا كسميوه هذا بعدا ولا ما يعرفوهش؟ ما نعرف. حسبتك طيبنا لدي كبار، تا هادي صغار نطيبو لهم. ها السلعة يا با. وري لهم الطياب. ما شاء الله ما شاء الله. جمعة مباركة وإن شاء الله تكونوا كعبية وإن شاء الله تفرجوا هذا الفيديو. اليوم جيناك ب l'affaire شابة. Regardez noix de coco هكا يقولوا لي. كبير وصغير. حاجة خالتي مرحبا بكم. في trois modèles متوفر في ثلاثة المحلات. ما شاء الله ما شاء الله. شحال نديرو له هذا؟ شحال؟ جملة ولا détail هذا ال prix هذا؟ لا نبيعو détail حنا. Détail. شحال نديرو له؟ شحال في ميز؟ 100,000 100,000 هذا 100,000 ماشي 140 وماشي 150. هذا ال prix تاع الجملة خويا يوسف. Détail تاع البنيتات الصغار، كلمونة، جويبين، في les couleurs. هذا دار 120. 120 120. نجوعكم شوية راك فاهم. تريكو هذا جا كنا ديرناه، عاود جيبناه، كملنا وجيبناه. هذا تاع 60,000 تاع بنات. بيجاما شابة تاع الدار صغاير. اديداس. هادي 80,000. هادي 80,000. 80,000. Ensemble تاع الصغار. هذا فيه les couleurs. هذا 50,000. ها الشباب ensemble شباب. هذا ميكي ماوس فيه اللاجا. هذا دار 80,000. 80,000 هذا. تريكو جديد. تركة 80,000. هذا في les couleurs. اسمو باكلنا l'ensemble هذا عاود طومبي 80,000. هذا ensemble. Les bonnets تاع الصغار كانوا وصاوني بزاف. ما شاء الله. هذا بلودينات، هذا بلودينات. هادو 35,000. سبايدر مان، جيبيه بالشال ديالو 35000. إيسا بيه بالشال 35000. chapeau simple يلبس ولاد بنات 30000. كاين هذا تاع كبارات شوية، هذا 40000. يا بزاف. سيد جبد لهم هذاك الجديد الجديد. ها خويا مفوره مفوره ما شاء الله ما شاء الله. باقي الجديدة اللهم بارك. واللي بغى صحيح.